السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله البنات هكا غادي نقدم لكم واحد التحليه اللي تجي رائعه وبسيطه وبمكونات اللي قليله، تنخرجوا شي حاجه الصراحه اللي رائعه. بالنسبه للبنات اللي تيسولوني هكا في تحت لي من لي فيديو في الكومونتير شكون هي مريم وداكشي، ان شاء الله الا اي سؤال طاح لكم في البال حطوا لي في التعليق نتاع هذا الفيديو، ان شاء الله نجاوبكم في الفيديو المقبل. دابا غادي نكملوا الوصفه البنات. عندي هنايا 4 لتر تاع الحليب في 4 لتر، 4 لتر في 4 لتر، حيت انا بغيت ندير جوج نكهات مختلفين. الا بغيتو ديروا نكهه وحده غديروا نص لتر. عندي هنايا 4 لتر تاع الحليب غادي ندير فيه فلون نتاع الخوخ، فلون واحد. وعندي هنايا 4 لتر غادي ندير فيه فلون نتاع الفاني. صافي. الا بغيتو ديروا نص لتر الا بغيتو ديروا نص لتر وبغيتو ديروا نكهه وحده غادي ديروا نص لتر وجوج فلون من اي نكهه بغيتو. وعندي هنا الحلاوه تتبقى على حسب الذوق. ندوزو دابا للطريقه، وقبل ما ندوزو للطريقه نوريكم غادي نديرو انا في هاد لي فيغين هادو تيجيو الصراحه راقيين. ما عندكمش غادي ديروه في الكيسان العادي اللي تستخدموا فيهم نتوما، اولا حتى الا بغيتو تقدموها تحليه للسحور غديروها في الكويسات العاديين نتاعكم، ولا بغيتو تقدموها للضياف غديروها في لي فيغين كتجي الصراحه راقيه واقتصاديه. غادي ندير الحليب في الكاسرونه، غادي نضيف عليه كي قلت لكم الحلاوه تتبقى على حساب الذوق. غادي نضيف تقريبا واحد 2 معالق هكا تاع السكر، وغادي نضيف الفلون بالنكهه نتاع الخوخ. ممكن تغيروا في الالوان، ديروا تاع الليمون حتى هو باش يجيوكم هكا الالوان مختلفين في لي فيغين وتعطيو واحد المنظر اللي راقي. كيف ما كي قلت لكم ممكن تكتفيو بنكهه واحده. صافي. غادي نخلط هاد العناصر هادو، غادي نردهم فوق البوطه مع التحريك المستمر البنات حتى يغلى ليا بحال الفلون العادي. صافي. هو البنات بعد ما غلا كي قلت لكم بحال الفلون العادي تناخذو مباشره تنخوي في الكويسات، ما نعمروهمش تقريبا ما كاملش النص البنات، حيت باقي غادي نزينو، باقي غادي نديرو هذاك البسكوي، وباقي غادي نديرو تزيين من الفوق ما نكتروش. صافي. هاد القياس هذا هكا، وهادو اللي درت بالنكهه تاع الفانيل نفس المقادير ونفس الطريقه. صافي. غادي ناخذهم غادي ندخلهم للثلاجه حتى يبردوا عاد باش ندوزو نزينوهم من الفوق. غادي ناخذوا البنات هي التحيه بعد ما بردات. غادي ناخذ دابا هاد البودوا هادو راه تيتباعوا البنات رخاص ماشي غاليين، ها هما ثمنهم ثمن مناسب وتيجيو رائعين هكا في التحليات. غادي ناخذهم يا اما هما يا اما الا ما عندكمش هادو غادي تاخذوا الجينواز، غادي تخدموا الجينواز وغتقطعوها دوائر على قد هاد لي فيغين هادو وغتحطوها. وإلا ما عندكمش الجينواز اي كيكه شاط لكم غادي تخدموا بها، غير من الاحسن الجينواز اولا هاد لي بودواغ حيت تيشربوا. صافي. غادي ناخذ البودواغ اللي عندي غادي نهرسهم هكا، ما غادي نسقيهم ما والو، حيت انا غادي ندير هادوك الفواكه من الفوق، وهادوك الفواكه غادي يطلقوا السيرو نتاعهم وهما غادي يسقيو لينا هاد لي بودواغ اللي عندنا وغادي يهبطوا وغادي يجيو رائعين. صافي. على هاد الشكل هذا غادي نهرسهم وغادي نحط هنايا واحد الكميه هكا. ما تخافوش راه غيتقادوا السيرو اللي عندنا في الفواكه قلت لكم. بالنسبه للفواكه البنات غتاخذوا اي فاكهه عندكم. انايا هنا خدمت بالفريز، خدمت بالتفاح وخدمت بالاناناس، اللي متوفر عندكم غادي تخدموا به. غادي ناخذ يا اما العسل يا اما السكر سنيده، انا هنا درت سكر سنيده، وغادي نرش عليهم هكا هاد الفواكه وغادي نخلطوهم باش ينسجموا مع بعضياتهم ويطلقوا لنا واحد السيرو هو اللي غادي يفزق لينا هاد البودواغ اللي عندنا. صافي. نتوما هكا غتخليوه تقريبا واحد 5 دقائق عاد باش تبداو تزينوا لي فيغين تاعكم. انا غادي نزين مباشره، ما بغيتش نطفي الكاميرا البنات ونعاود نشعلها، غادي نزين مباشره كي تشوفوا.
على هذا الشكل هذا. تيجيو الصراحه رائعين لا في المذاق ولا في المنظر تاعهم. صافي هانتوما تيجيو على هذا الشكل هذا. غادي نعاود نزيد معكم وحده اخرى هكا. صافي البنات غادي نكمل انا هادي وغادي نبقى مستمره حتى نسالي الكميه اللي عندي كامله ونرجع ان شاء الله هكا باش تشوفوهم في طبق. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع التحليه. تيجيو على هذا الشكل هذا. تيجيو صراحه بنان بزاف وهكا ساهلين البنات ومقادير هكا اقتصاديه. كي قلت لكم الا بغيتو ديروا الكيك الا عندكم الكيكه راه تطلعوا اقتصاديين بلا ما تشريو البودوار. وهذا هو الشكل اللي قادينا هكا في الكويسات. تيجيو على هذا الشكل هذا. تيجيو رائعين الصراحه. كي قلت لكم ممكن تصايبوهم هكا التحليه نتاع السحور في رمضان هكا في الكويسات او الا كانوا عندكم ضياف ممكن تقدموهم هكا في لي فيغين. غير هو واحد القضيه البنات نسيت ما قلتش لكم. التفاح منين تقطعوه غادي تعصروا عليه شويه نتاع الحامض هكا باش ما يكحلش لكم. عاد باش تخلطوا المقادير كلهما وتطلقوا واحد السيروم مع داك الحامض والسكر راه تيجيو رائعين وبصحه وراحه البنات.